السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غن partager معكم فيه الشروط اللي خاصها تكون فيك باش تقبل ان شاء الله في كليه الطب والصيدله، سواء الرباط سواء كازا سواء فاس. نتمنى انكم ت partager و la vidéo مع الاصدقاء ديالكم. الا عندكم اي سؤال خليهم لينا في les commentaires، كنجاوبوا على جميع les commentaires ديالكم، ونتمنى انكم تشتركوا في القناة وتخليونا j'aime. بالنسبة للطلبة والطالبات اللي مهتمين بالصيدله وبال cycle d'ingénieur اولا بال E3S اولا l'ENS، راه كنديروا عروض في هذه المباريات، معنا اساتذة ذو كفاءة عالية الحمد لله، واثمنه جد رمزيه. يكفي فقط انكم تواصلوا معنا على الواتساب باش هكا نقدروا نشرحوا لكم اكثر بخصوص العرض اللي كاين. بالنسبة لل numéro التليفون راه هي اللي كتشوفوا امامكم على الشاشه. ونبداو la vidéo ديالنا بعجاله. donc الشروط ديال كليه الطب والصيدله هما ساهلين. اول حاجة ما يكونش عندك الباك اقل من 2016، يعني 2016 2017 2018 وانت طالع، هذه اول حاجة. ثاني حاجة ال DEUG ديالك يكون على الاقل بواحد 11، 11 فاصلة شي شوية كيف ما كنقولوا، donc هذه مهمه. والشرط الثالث والمهم هو انه يعني ما يكونوش عندك بزاف ديال les modules اللي راهم compensés ين، يكونوا واحد خمسة ولا ستة ديال les modules ماشي مشكل، ولكن ماشي مثلا يكونوا عندك بزاف ديال les modules م compensés ين. فهمتيني شنو بغيت نقول لك؟ يعني غير واحد شي شوية وصافي. بالنسبة للشرط الاخير والمهم هو انه تكون عندك العزيمة وتكون عندك الارادة وتكون واثق من نفسك انك ان شاء الله غتقبل في هذا ال concours، لان هذا الشيء هو الاهم. يعني تيق في راسك وامن بالقدرات ديالك، وان شاء الله غادي تجيب هذا ال concours غادي تنجحوا فيه. الله يوفقكم يا ربي، الله ييسر لكم، وكنتمنى لكم الخير ومسيره موفقة باذن الله.